السلام عليكم اصدقائي، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. رجعنا لكم فيديو جديد على طلب المتابعين اني انزل solo squad واصور game. فللاسف الشديد نزلت solo squad، واللي واجهني واللي واجهته هاكر خرافي، هاكر مو طبيعي يا زلمه. اول ما نزلت وعم دور على سلاح شالني، لسه ما لقيت سلاح شالني. ال KD عنده 68 68 تقريبا، فشال هو و squad شالوا نص ال server. فحبيت انزلكم الفيديو وتشوفوه، لانه ما شاء الله مو مخلي شيء ومو مفعل. الشاب الحنطي هو و squad تقريبا جابوا حوالي 50 kill، يعني رقم نص ال server، يعني رقم خيالي. مع انه في عالم جابوها، بس هنا كمان زاد مفعلين، يعني بيني وبيناتكم. المهم هذا الفيديو راح صورت لكم فيديو solo squad كمان، فالفيديو solo squad راح انزلكم اياه بكره اللي صورته. وفي فيديو تاني طلبته مني duo squad بسان هوك، كمان صورت لكم اياه، راح انزلكم اياه. في فيديوهات مصور مجهزه، بس عندي وقت ما عندي وقت لانزل، صار لي كذا يوم كنت تعبان شوي كمان ما نزلت ولا فيديو. بس الفيديوهات كلها مصورة وجاهزة، بس بدها مونتاج وتنزيل، وان شاء الله بنزلكم اياه. وحاليا راح اخذ رايكم شغله، اللي عنده ديكور حلو راح انتقل من هذا الديكور هذا، راح ساوي بدي انقل عربانة تبعيتي من هون. فاللي عنده ديكور حلو يبعث لي اياه على الواتس، نساوي ديكور حلو وننقل المحل كلياته. بدي انتقل على الطرف الثاني على غرفة ثانية، اعمل ديكور جديد. اللي عنده ديكور حلو فيه يراسلني على الانستغرام ويعطيني ديكور ونساويه. وبهذا قبل ما نبلش الفيديو وانت عم تتابعني حط like و comment حلو على ذوقك، واذا كنت اول مره عم تتابعني لا تنسى تشترك بالقناه وتفعل زر الجرس لتشوف كل فيديوهات جديده وفيديوهات السابقه. وهلا بترككم مع فيديو مشاهده ممتعه، والسلام عليكم، بشوفكم فيديو جاي. طيب يعني انا عندي عداوة مع شركة بوبجي ولا شلون؟ ليش يا بوبجي ليش؟ الله. الله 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 يا الله الله. انا مين طاش طاش على الهاكر يا بني ادم انت الثاني. ليك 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 ليك. والله كفو، وحش وحش. وحش. شباب اللي يموت عن طريق شو اسمك ادوسك يعطيه بلاغ هاكر. وحش وحش. هذول بس عم يركضوا معه بس ليرفعوا التقييم. وين وصل؟ ورقة الرابحة كمان. الله. فعل سرعة، فعل سرعة، لحق رفيقك يا زلمة، فعل سرعة. والله دمجك، والله دمجك. منور. ايه اعطيه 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 طلق، اعطيه طلق، اعطيه طلق. ما هو يا عم يوصلكم للكونكر. كفو كفو والله قاعد. كريزمان. والله قاعد هو هذا اللي والله احنا لعبنا Middle East KD يعني حق البوتات حق الحاويات خلينا. بس ايش رايك فيني وانا ما فنشك؟ منوش ايش رايك فيني وانا ما فنشك؟ منو انا؟ ليه؟ ما فنش. بسمن. okay. كيف مو يوم دير؟ مو يوم دير. هلا يا كريسمان. كريسمان انت موجود ولا لا؟ ها نزلنا الحاويات وبعدين وينك؟ نزلت حاويات مع هكر. ليش وانت؟ وانت شنو على اساس انك مو هاكر يعني؟ انا هاكر، ما انا ميت، لو كنت هاكر كنت شلت الهاكر، ما هاكر شالني. ها؟ ما اسمع. قول لو انا هاكر كنت شلت الهاكر، ما هاكر شالني. okay عادي، واذا انت هاكر يعني اكيد بيشيلك هاكر. لا يعني يا زلمه، ما لا فاعل hack ولا احب العب في ال hack. يلا عادي يلا خير. على كل حال قاعد اصور الفيديو والحز انزل على اليوتيوب. ايوه okay نزلها. تبيني اساعدك بالتنزيل بعد؟ انت روح انزل مع الهاكر. الله يسلمك. مو انت من جماعة ال hack؟ ها؟ ايه ايه انا رم 4. متت. ايه اعطوه درع، اعطوه خوذة، بده يوصلكم للكونكر. بده يوصلكم للكونكر. صاحبك عم يأشر له على خذ الدرع level 3. لا لا هو اللي راح يوصل، بس مو hack تدري؟ مو hack، حريف هذا. نفس الاماراتي اللي الاول. ايه حريف، اقول لك هذا حريف، هذا مو hack. عاشت ايدكم. عاشت ايامك، عاشت ايامك. ايه ايه وحش. منوش تدورين عليه؟ دقيقة بس خلي بوجهي لحظة. وحش قاهر البوتات. قليل خلي كم bot لاصحابك مشان يرفعوا تقييم يجي عنده ال damage. لا عاد عاد ربع متنزلين لل bot هذا، لان كل اللي بال game حالهم حال ال bot. وانتو حال الحريفة مو؟ ايه انا noob، انا noob، ايه انا noob. ليك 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 الله. انا اضحك والله انتوا اللي بتضحكوا، اشكالكم اللي بتضحك والله العظيم. اضحك وياك لا تزعل. لك ازعل على البوتات، على شو بدي ازعل؟ لو كنتوا حريفيه ما كنتوا تفعلوا ال hack يعني. لا لا انا حريف، حريف عنده سرعة خرافية. هذا ابوه صاحب شركة بوبجي، ابنه لصاحب شركة بوبجي ما هيك؟ مفعل له سيارته. ليك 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 جاك عالم مالك شايفه؟ اه يا حريف، اه يا حريف، اه يا حريف انت وياه. ما الدعس. من وين انتو؟ من وين انتو؟ من وش؟ إيه. من وين لحظة. انتو؟ من وين انت؟ ها؟ واحد طلع. عند الصبة. ها؟ في بعد. في ناس وراكم الظاهر. كبير يا هذا. ما غلط، من وين انتو؟ من الكويت. من وين؟ من سوريا. من وين؟ اوه لا. من اي منطقة بسوريا؟ كوباني. دير بالك على صاحبك، روح احمي صاحبك. سلم لي على الهاك، سلم لي عليه. انت مشغل رادار؟ ها؟ لا انا كنت نازل سولو، انا كنت نازل سولو. لا بس لا انت وياك هاك، لان انك تعرف البوتات من غير البوتات. انك تعرف انت البوتات من غير البوتات. بس كيف يعني هاك؟ انا ما معي هاك، انا كنت نازل solo squad. كنت اصور game solo squad واجى صاحبك فنشني. ويقول لي سؤال جدا ذكي، يقول صاحبكم الحريف. سلمنا على صاحبك الهاك، سلمني عليه. لا انت بتقول انه يذبح بوتات، فهل انه يطلع لك اذا في bot ولا لا؟ بعرف bot، ما ال bot مبين واللاعب مبين. شو اول مرة عم تلعب ال game يعني؟ لا لا يا قلبي لا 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 يا قلبي لا. شو اول مرة تلعب ال game انت؟ واضح بعرف واضح. قول ان عندك رادار وهاك. بدي استحي، قول انك انت بدي استحي منك يعني اذا كان عندي هاك ولا لا. حبيبي فيك تروح تشوف قناتي، فيك تروح تشوف قناتي على اليوتيوب وبعدين تحكي. شنو قهرمان كردي. شنو اللي فيها قناتك يعني؟ المقاطع؟ شو فيها مقاطع؟ يعني انت تدبح يعني؟ يعني وانت تقتل يعني ولا شنو؟ وانا بقتل. واضح انك بصور game، بصور game ما ينزل مقاطع باليوتيوب. اي واضح، واضح انك ماشي هاك هاك ماشي. صاحبك مو هاك؟ صاحبك مو هاك؟ انت هلا صاحبك هاك ولا لا؟ اقول لك بس صاحبك هاك ولا لا؟ انا اسالك الحين جاوبني. ما انا عم بسالك سؤال، صاحبك هاك ولا لا؟ عادي يعني هاك هاك يلا. انا الحين اسالك ترد علي بسؤال. لا انا اسالك. لا صاحبي مو هاك. حريك هذا ايه ما عم بقول لك صاحبك ابن شركة بوبجي، ابوه بكون صاحب شركة بوبجي. لا لا لا. مو هاك مو هاك مو هاك. هذا حريك حريك وحش وحش هذا. لا bot. لا والله هذا حريف هذا. صدام حسين وين يحتل هكر هكر. شباب قدام. هكر هكر. لا ما تسب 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 ما تسب. هذا مو هاك، هذا محترف عقولة صاحبه. شوفي الشباب ماتوا وما سبوا، فلا تسبين عيب يعني. لوين هاكر؟ عيب ترى كلها game، كلها game وطلع لنا هاكر. يلا يلا كلها game وطلع لنا هاكر. يلا كلها game. زين زين ليش تسبي؟ ليش؟ مصور game بس شوي. ده انتوا ولاد وسخ يا جماعة بدون سب، يا جماعة بدون سب. خذوها بروح رياضية يا زلمة، خذوها بروح رياضية. يا جماعة يا ما تذبحوني هاكات انا بس ما سبيت. ايه عم لكم خذوها بروح رياضية، خليهم ياخذوها بروح رياضية عادي، كلها game، كلها game يا صاحبي. اي والله كلها game. خلاص ال game هذا عتلك هاك، انت ال game الثاني روح العب، خلاص اطلعوا وروح العب game ثاني. ايه صح، خلوا الرجال يصور. الله يصور جدته. بصور لك ال hack كيف مبسوط. والله شو بدي اعمل، متت يعني شو اعمل؟ قتلني اول واحد، انا كنت اول ضحية كمان، يعني شو اعمل؟ ابكي مثلك يعني مثلا؟ صباح الخير يا شباب. حسبنا الله ونعم الوكيل. كلها game. قوم ابكي مثلك مثلا، قوم ابكي مثلك مثلا. انا واحد ذبحني الهاك هذا ادوس. اي والله انا كمان قتلني، يعني اخذوها بروح رياضية شو فيها؟ لا انا كنت اسمع اشتباك ورحت القي نظرة ولا عادت. عادي عادي، انا اول ما نزلت لسه ما شلت سلاح وخوذي ودرع شالني. انا الولد قال لي hack وانا قلت له استنى اروح ابص، انا ما صدقتش والله. انا غلطان ما صدقتش، انا متجه الناحية الثانية. يا صاحبي المصري، انا كنت اول ضحية. ولا ايه يلا بص انا بضرب الثاني، يلا بص انا بضرب ده. ايه ده؟ ايه ده؟ بص الخنزير ابن الخنازير. يا خنزير يا واحد. الله يلعنك يا ال hack يا واحد. والله لو انك رجال، لو انك رجال كان ما استعملت. كفو منك، كفو والله. كفو بالله مو برجال، اقسم بالله. والله فعلا شنب على الفاضي، اقسم بالله شنب على الفاضي. الا له علاقة، الا له علاقة. كلها game، كلها game. خذوها بروح رياضية، خذوها بروح رياضية. لعب لعبة report. ايوه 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 ايوه، اديله اديله اديله. يا خليها بروح رياضية. انا وش اللي يروح رياضيا؟ اسمعي اسمعي، انا كنت اول واحد ضحية، انا اول ضحية بيناتكم. خلاص خذوها بروح رياضية. ما دخل روح رياضية. طيب انت قاعد ليه؟ انت تاخذها بروح رياضية، انا ما اخذها. لا خلاص عصبي وابكي وشدي شعراتك. يمينكم خلاص شدي شعراتك، خلاص شدي شعراتك واضربي راسك بالحيط. طيب شو اقول لك يعني؟ حسبي الله ونعم الوكيل. شفناكي شفناكي شفناكي، لو كنتي بدك تبلعي امه هلا كنتي فنشتيه، ما كنتي تموتي وتولولي هلا. يلا كفو منك يا ال hack، كفو منك، خذ ال game. وحش وحش، كفو. ايش هذا الاحتراف؟ كفو كفو كفو، احتراف.